هاي مين اللي اجى؟ هاي ياسمين. ياسمين؟ تعال احمد، تعال اطلع بالكاميرا. بين وجهك. احمدها. بالراحة تحملها. انت قاعد؟ طيب الان شو اعمل كده؟ قرب الكاميرا على وجهك. هناك. تعالي امجد، اقعد هون عشان اعمل لك اياها امي. يلا انا بابا. حلوة اختك؟ هذه اختك ياسمين اسمها. كيف بتسوي؟ هيك؟ هيك؟ هلا جينا من المستشفى تاريخ 2/8، يعني عمرها 3 ايام. جوعانة بتاكلها. جوعانة، بطنها كبير زيك هي طبعا. بطنها كبير زي بطنك. انت بطنك كبير؟ هي زيك بطنها كبير. بتاكل جوعانة. عم تضرب. اختك حبيبتك، ها؟ اختك حبيبتك. سوي بوكسات. شفت الكارت المستشفى تبعها؟ وشو بيجي؟ بابا حطيلي انجد هون. بابا حطيلي انجد. حاضر. بابا هون. بابا حطيلي حطيلي انجد هون. طيب بابا، طيب. طيب. okay. استنى شوي. بسم الله عليك. طالعين اجريها. انا كمان. شو بتتوب؟ حشتي حشتي، اهدي اهدي، عم تتاكل. جوعانة. جوعانة؟ جوعانة، يلا نكفي. يلا طعميها. thank you. انا بدي، انا بدي كمان. انا بدي، انا بدي بابا. شو بدك انت؟ انا بدي اصور. بدك تصور انت؟ صوريني. شوف هذا الكارت. صوريني. صوريني بابا. بابا خروف التاتا. بابا. نعم. خروف التاتا. شو؟ خروف التاتا. ذبحوا الخروف؟ اه. شفتهم انت؟ اه. كم واحد؟ في على دم. في عليه دم؟ ماما انت مالها؟ بابا حطيت عندك هذا الكاميرا. حكيت لك امجد الكاميرا؟ ما بدنا امجد الكاميرا. لا بلا. ما بدنا اياه. بلا. ما بدنا اياه. لا بلا. امجد مش شاطر. لا بلا. امجد شاطر؟ كثير ولا شوية؟ كثير. صورة هون. بامبرزة وسخة. بابا بامبرزة وسخة. بامبرز تبعها وسخة؟ هذا. هلا بنغير لها اياها بابا، بحط لها واحدة ثانية نظيفة. مالها؟ مالها؟ ما بعرف كنها جوعانة. جوعانة انت؟ جوعانة انت يا زلمة؟ خليك بعيد عنها شوي شوي، okay؟ فتحت عينها. فتحت عينها؟ فتحت عينها. شوفي. فتحت عينها؟ شوفي يعني. حط شيء، okay؟ فتحت عينها ماما. طيب. هي فتحت عينها. صورينا مع هذه. ايه؟ مع اخوي. صورينا. اختك هي. اختك هي مش اخوك. انت اخوها، هي اختك.